اللهم ارزقنا غيث النافع. السلام عليكم السيدات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم وتعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاعي القدم bien sûr نقول لكم موت عليكم. هنا الشيرات كيما شفتوا صبت عندنا النو كانت غازره، après ولات طيح بشوية شيرات كيما راكم تشوفوا les arbres راهم يبوجوا. دراري صغار كانوا يقروا، هيا كي سمعوا النو تصب ولاو يتوغوا parce que فرحوا كي شافوا النو طيح. vraiment توحشناها بزاف، ça fait longtemps ما طاحت، وان شاء الله يا ربي هذا العام طيح بزاف parce que vraiment النو راهي خاصة بالبزاف. ربي يجيب الخير واللهم ارزقنا غيث نافعا، امين يا ربي. donc هنا شيرات مع الحشيه حبست النو، بغيت نبارطاجي معكم روتين تاعي كيفاش يفوت مع الحشيه. نكمله لكم مع وصفه تجي بزاف بنينه شيرات. هنا ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو وقعدوا معايا. donc كي ردت على 4:30 راهي déjà ظلمه شيرات. ماما دارت السفنج، ما بارطاجيش معكم la recette، mais la prochaine fois ان شاء الله نبارطاجيها معكم parce que vraiment جا بزاف بنين شيرات وخفيف كيما راكم تشوفوا. donc شربت حليب سخون كي كملت قهوتي، رحت نبارطاجي معكم mes achats تاع cosmétiques. ما شريتش بزاف، شريت quelques trucs mais بغيت نبارطاجيها معكم. donc كيما على بالكم كل حاجة راهي غالية الشيرات، ربي يجيب الخير. شريت هادو les طاب الشيرات فيهم 20 حبه، le prix مانيش حاسيه، انا ما نحسش بزاف les prix. شريت dentifrice، شريت زوج، الوحدة دير 1.49 euro، deuxième فاني دير 1.49 euro، total جاوني presque 3 اورو شيرات. شريت هاد ال stick تاع Dove، ريحه تاعو شابه عجبتني وعندي déodorant تاعو، donc شريتو 1.49 euro. شريتو من بابو شيرات، لقيت شوية moins cher par rapport à l'Action. شريت هذا ال gel douche يدير 4.09 euro، ريحه تاعو شابه. وهادو هما mes achats تاع cosmétiques، حاجة خفيفة. وهنا في الحشا رانا غادي نديرو hachis parmentier، يجي بزاف بنين شيرات. la prochaine fois ان شاء الله نبدلكم la farce، تقدروا ديروا ب n'importe quelle farce شيرات. هذه المرة درتها ب la farce تاع la viande hachée والبصل. donc هنا يعني قليت البصل غاية كيما راكم تشوفوا، زدت la viande hachée فاني خليتهم يتقلاو très très bien. درت les épices، درت شوية تاع راس الحانوت والحرور والملح. donc normalement ما نديرش راس الحانوت، غلط، c'est pas grave. هنايا كي قليتهم غاية شيرات، درت مغرفه صغيرة تاع ملح وخليتهم يتقلاو في غردهم. هنا البطاطا راهي تفيض لي كيما راكم تشوفوا. انا رحت ندير la sauce béchamel، درت شوية تاع le beurre، ما نزيدش نقول لكم ال quantité تاع le beurre شيرات. خليته يذوب في نار يكون هادي النار، خليته يذوب غاية. درت فرينه، ما نجمش نقول لكم شحال les mesures تاع la farine شيرات، ولات نخلط غاية في اللي زدت شيرات الحليب. هنا شوفوا كيفاش ولات. تقدروا ديروا ال fromage، donc انا ما درتش fromage parce que هذا كيشبع بالخف الشيرات. هنايا البطاطا راهي فاتت، هنايا اختي راهي écrasée في البطاطا الشيرات. هنايا حكمت plat شوية تاع زيت، هنايا قويت parce que القرعة دفقت لي كاع plat شيرات ما يلزقش. هنايا البطاطا كي اكرازتها دارت شوية تاع la crème béchamel، دارت ال fromage ودارت étape الاولى تاع البطاطا، étape ال deuxième تاع la farce، وال étape ال troisième تاع البطاطا شيرات. دارت la crème béchamel من الفوق، fromage. donc كان عندنا شوية تاع fromage râpé شيرات و fromage تاع les hamburgers، بزاف يجي بنين شيرات وبصح vraiment يشبع، تقدروا ديروه في رمضان يجي بنين. هنايا راه طاب كيما شفتوا، جا بزاف بنين. و la prochaine fois ان شاء الله قلت لكم نعاود لكم ب la farce واحدة اخرى، c'est pas obligé ب la viande hachée. هنا يعني قسمت لكم شوية باش نوريكم كيفاش جا، ان شاء الله يا ربي يعجبكم.